اصدقاء اهلا وسهلا. قالت لك ولدي مسكين ما دار والو، شدوه ظلما هكاك شدوه. اجي نشوفوا ولدها المظلوم اللي ما دار والو. اخوتي وشوفوا معايا ولدها المسكين اللي ما دار حتى شي حاجة. انتم حكموا اصدقاء. دابا هادو فعايل، هادو غيخرج على مدينة، غيخرج عليها. شوفوا معايا هذا المنظر اصدقاء، هاد في ليبيا اصدقاء. هاد الظاهرة كاينه عندهم كثيرة، على ما شفت انا في الفيديوهات الدراري الصغار كيسرقوا الطوموبيلات. تفرجوا معايا البوليسي ملي شد الدراري الصغار كيوجه واحد الرسالة للوالدين. سمعوا اخوتي. هاي شباب، هذا ينطلق يسوق سيارة، هذا يسوق سيارة، معقولة الكلام هذا؟ هذا جاي تو الحس الموجود. الدراري الصغار مابقاش كيحشموا اخوتي الا من رحم الله. اي والله يهديهم. عليك. شوفوا معايا اخوتي هذا الفيديو، شكون اللي باقي عاقل عليه؟ ايوا تقرا وتكون مستقبل زوين، زوينة تقرا تكون ان شاء الله طبيب ولا تكون شي حاجة زوينة. والله يصوب الامور والله يقاد لكل واحد ان شاء الله. صافي. يوتيوبر ميريكاني خرج واحد المسجون بكفاله، ولكن المسجون ما بغاش يخرج من الحبس. علاش؟ شوفوا معايا اصدقاء. For why? I ain't got nowhere to go. I'm homeless, man. Where I'm going? We just go around bailing people out. Nah, but where am I going? Oh, man. Yo, come on, what's up? What happened? Nah, man. Why you bail me out though? I'm saying we do like good faith bails and stuff. Relax. I got nowhere to go. I got nowhere to sleep. Well, it's cold out here. We gonna get you something to eat. علاش ما باش يخرج؟ Back in there. انتم عرفتوا اخوان السبب. I want to go back in. I don't want to be. متشرد عايش غير في الزنقة، الحبس حسن ليه. هذه حمله ضد الماطر والطوموبيلات في باكستان. تفرجوا معايا خوتي كي دايرة هذه الحملة هذه. بداو اصدقاء بالماطر كما كتشوفوا معايا في الفيديو، ما كاين غير فش واحد دايرنو خصيصا كيفاش البنوات القداميه واللورانيه كما كتشوفوا معايا اصدقاء. طبعا راه معاهم البوليس كيتساراو باش يضبطوا الحملة تكون ناضيه مقاده مصوبه هي هذيك. شوفوا معايا اخوتي راه كاينه الفوضى، فيما جا كيوقف من الموطور ما عندهم مشكل. وهاد الحملة هذه حتى الطوموبيلات تا هما ما كاين غير فاش ليا البنوه باش المرة الجاية تعرف فين توقف. هاني حمله هذه اخوتي. يبان لي داك مول القهوة واقيلا هو الباشا ولا القايد عنده، والبوليس خدام ومن الفشفاشه ما كاين غير فش ليا البنوات. صافي ما كيتفاهم ما والو، مباشرة فش هذا فش. هذه هي الحملة اخوتي ديال باكستان باش ينظموا لي الطريق وما تبقاش الفوضى. الفشفاش فرحان بالعمل ديالو، ما كاين غير فش ليا، وغادي يترفح معاهم ال mécanicien اليوم. النوبة على مول البنوات. هذه حمله 5 5 قاد لي الطريق ولا نفش ليك البنوه. اصدقاء بقاو معنا حتى الاخر. اصدقاء يوتيوبر مغربي طير واحد الدرون وشدوه، غادي نعرفوا السبب علاش شدوه اخوتي. صاحب قناة ديال اليوتيوب استعمل طائرة درون وصور أشغال ملعب الرباط من فوق دون ترخيص مسبق، تم اعتقاله وإدانته بالسجن وغرامة مالية. يجي شي واحد ويقول لك حرية التعبير، واخا تكون نية غير مبيتة، واخا تكون النية ديالو طيبة وبغى يصور الملعب والأشغال وهذا وينشر الحدث. voilà وينشر المعلومة في القناة ديالو. حنا تلفازة قناة وعندنا الترخيص ديال الدولة المغربية، ما تنطلعوش الدرون إلا ما خديناش الرخصة ديالها. راه ماشي السيبة، طلع درون صور وانشر. جيتي حدا جامع الحسن الثاني طلعتي الدرون باغي تصور، هذيك الدرون اللي طلعتي حدا جامع الحسن الثاني راه غادي تصور لك شنو؟ راه غادي تصور لك صاحبي تا la marine، راه كاينه تما la base ديال القوات البحرية، القوات المسلحة البحرية. واش عادي نطلعوا نصوروا القوات المسلحة؟ ها هي القوات المسلحة البحرية la base ديالها هو جا حدا السكان، هو حدا جامع الحسن الثاني فين تيتكونوا البحرية وهذاك الشيء. ها واحد لا راه ممنوع. اصدقاء اجي نشوفوا هذا الفيديو هذا، جوج البوليس وراه عسكر في افريقيا اخوتي. افريقيا راه كلشي بحال بحال توني واحد. المهم خايله غينسى يحط يدو على واحد فيهم، الثاني عالجو بتبربيقه، عاودوا بالدوزيامه باش يتوقد واللي هو هذاك 5 5. افريقيا راه خوتي معاهمش اللعب. كاين شي فيديوهات الهربه اخوتي. الله يعز الامن ديالنا تبارك الله، الوعي المفاهمه، والله يدوم علينا النعمة يا ربي، الامن والامان. اصدقاء بقاو معانا متشوفين دائما مع البوليس الافريقي اخوتي. واحد هربان لي بالموتور وقف السقع والو. دار ليه مخاويه في عامرة بحال باغي يوقف، دوبلهم هرب السقع كحصل بين يديهم، ما كاين غير التصرفيق بحال الاولاني. ها علاش هاد البوليسي هذا كيصور فيه صاحبه، كما كتشوفوا معنا خوتي، كيهز التليفون من عند الناس بلا ما يحسوا. اللي يحس به كيخلي ليه التليفون ديالو، اللي ما عاقش راه كيهز التليفون وكيوثقو في الكاميرا وكيدوز الموالي. تقريبا كلشي ناعس، ما كاين غير هز التليفونات بلا ما يحسوا. انا قلت واقع شي تجربه اجتماعية هذه، كيشوفوا الناس واش مقضاه فايقه ولا ناعسه. بوليسي راه ناضي حريفي مدرب على داكشي. اجيو تشوفوا معايا حمله ديال الماطر في الميريكان. حصل هذا الموتور كبير خصو يطلع ل dépannage، تكلفت به البوليسيه، ولكن اصدقاء والو ما قداتش عليه لانه ثقيل اخوتي. ايوا انتم كتشوفوا معايا اصدقاء، الحملة كاينه في اي بلاصة في العالم. اللي ما عندوش وراق ولا ال casque دوز اخويا ال fourrière. هاد السيارة كما كتشوفوا اصدقاء طاحت في شي بلاصه، انا قلت وقيله ال senseur اخوتي ديال شي شركة ولا شي حاجه. المهم غير بلاصيوها طاحت لهم في هذاك ال senseur. اجيو نشوفوا كيفاش غادي يجبدوها اصدقاء. عرفت كيفاش اخوتي راه طاحت تما، يعجب سبحان الله العظيم. واش بغا يفراني كثيرة هو يدخل في داك ال senseur، الله يعوض. اجيو نشوفو اخوتي الخينا جاي مكابري من الموتور وفرحان مع راسو وصحابو كيتسناو، غير هو مكابري ما غيتلاقى غير معاهم direct كيتسناو فيه. مرحبا دوز اخاي ديالي نيشان ال dépannage. وهادي همزه 5 5. واش هذا ديال اللعب في الشارع؟ بنادم تفروح صح، يمشي يلعب به في بلاصتو ولا يعطيه للدراري الصغار ويشري موطور قدو، ولا بيدخل فيه شي واحد يعجنو تمايا ويجيبها في راسو. اصدقاء بنادم راه كيظلم غير راسو، لا ما نقولوش كلشي كيدير هادشي، ولكن بحال دابا هذا كبير بعقلو، راه وقت يدير العقل البنادم ما عنده صوت. تقول يدير ال casque كذا، وهي يدير ال casque ولكن موتور كبير، ماشي موتور ديال 7 سنين 10 سنين. الله يهديكم الشباب. شوفوا دابا هاد الناس في ال terrain اش كيديروا اخوتي، راه ما فاعلين ما والو، جايين تفرجوا، هي دوزوا الناير مزيان وشجعوا تشجيع حضاري، ماشي العافية والمتريه والروينه مع البوليس. الدراري الله يهديكم، اللي بغى يمشي يتفرج يتفرج باداب واحترام، كيدوز الماتش بخير وعلى خير. انا في كيوقعوا المصائب. الا وصلت حتى لهنا راك بطل والله يعزك وكنشكرك بزاف بزاف. دير معك واحد j'aime الله يحفظك، ودير معك abonner الا باقي ما درتيهاش، وضرب لي على الجرس حتى يولي قري الله يحفظك. وخوتي كنطلبكم واحد الطلب، المغاربة الرجال الحرار الله يعزكم، ديروا لي abonner اللي ما دارهاش، وتعاملوا معنا الله يتعامل معكم، الله يفرج على الجميع اخوتي. تحياتي، تهلاو، تلاقاو في فيديو جديد.